كان قائد الطائرة قد غفى للحظات أثناء الرحلة، لكن عندما استيقظ اكتشف بفزع أن الطائرة انحرفت عن مسارها وأصبحت فوق المحيط الهادئ، والأسوأ من ذلك أن الوقود كان على وشك النفاذ. أخرج جهاز الملاحة بسرعة لحساب إحداثياتهم، فتبين له أنهم ابتعدوا كثيرا عن خط سيرهم، وأنهم أصبحوا في وسط المحيط الهادئ تماما. لم يجرؤ القائد على إخبار زميليه بالحقيقة حتى لا يثير الذعر، فاتصل فورا ببرج المراقبة طلبا للمساعدة، لكن ما انفتح الاتصال اللاسلكي حتى سمع صوتا يابانيا مذعورا، فأغلق جهاز الاتصال بسرعة وانتقل إلى استخدام شفرة مورس للتواصل. ولتخفيف وزن طائرة قبل نفاذ الوقود قرر إسقاط القنابل في المحيط الهادئ، ثم غير مساره محاولا التقاط أي إشارة، لكن برج المراقبة لم يرد. ومع اقتراب الوقود من النفاذ لم يجد القائد خيارا سوى كشف الحقيقة لزميليه، وطلب منهما تجهيز معدات النجاة استعدادا لهبوط اضطراري على سطح المحيط. وبالفعل تمكنت الطائرة من الهبوط على الماء، لكن الصدمة العنيفة ألحقت أضرارا بالهيكل، وبدأت مياه البحر تتدفق إلى الداخل بلا توقف. أسرع القائد إلى إخراج قارب النجاة ونفخه، ثم نادى زميليه للمساعدة، وعندما التفت خلفه ظن أنهما قد غرقا، لكنهما تمكنا في اللحظة الأخيرة من فك أحزمة الأمان والخروج من الطائرة، غير أن جميع مؤونتهم غرقت في قاع المحيط. وعندما وصلوا إلى السطح اكتشفوا أن القائد فتح قارب النجاة بالمقلوب، فاضطروا إلى بذل جهد كبير لقلبه إلى الوضع الصحيح. وبعد أن صعدوا إليه وجدوا أن المساحة ضيقة للغاية، ولم يكن بإمكانهم إلا الوقوف متلاصقين. في الليل كان البرد قاسيا، فكانوا يتعانقون للتدفئة حتى غلبهم النوم. وعند الفجر استيقظوا معتقدين أن الإنقاذ سيصل قريبا، حتى إنهم بدأوا يلعبون بعض الألعاب لتسلية أنفسهم. لكن القائد كان أكثر واقعية، فقد أدرك أن المحيط الشاسع مليء بالمخاطر، وأنهم بلا طعام ولا ماء. مرت الساعات دون أي أثر لفرق الإنقاذ، وبدأ اليأس يتسلل إليهم، ومع اشتداد حرارة الشمس أصيبوا بعطش شديد، فرفعوا ملابسهم فوق رؤوسهم اتقاء للأشعة الحارقة. حاول أحد الشابين صيد السمك بخطاف صنعه بنفسه، وعندما لم ينجح غضب وقرر القفز إلى الماء ليتبرد، لكن القائد حذره من وجود أسماك القرش، وأصر على بقاء شخصين على الأقل فوق القارب في كل وقت. وبالفعل لمح الشاب شيئا يتحرك تحت الماء، فعاد بسرعة إلى القارب مذعورا. عندها أمر القائد الجميع بالابتعاد عن حافة القارب حتى لا يجذبوا انتباه القروش. مر 3 أيام كاملة دون أن يشربوا قطرة ماء، وفي محاولة يائسة لتخفيف عطشه بلل القائد حذاءه الجلدي بماء البحر ثم عصره، وشرب القليل من السائل المتجمع فيه. أما زميلاه فشعرا بالغثيان من هذه الفكرة وفضلا تحمل العطش، ومع مرور الوقت بدأ وضعهما النفسي يتدهور، حتى إن أحدهما أصيب بالهلوسة وكاد يشرب ماء البحر معتقدا أنه ماء عذب، لكن القائد منعه في اللحظة المناسبة. وبعد أيام أخرى وجد القائد قلم رصاص في جيبه. استغرب زميلاه الأمر، لكنه أخبرهما أن هذا القلم قد يكون مفتاح نجاتهم. رسم عدة خطوط على سترة النجاة، ثم استخدم البوصلة لحساب موقعهم التقريبي اعتمادا على اتجاه التيارات البحرية.